لك انت ما بتشوفي قدامك. اخ يا ربي، اخ يا ربي، ليش ما عم تنامي؟ الكل هون نايمين، ما عم تفهمي، الكل نايم. انهار، انهار. آسف آسف آسف، ما صار شيء، بس ما صار شيء، مو هيك؟ حبيبتي تعالي يلا. آسف أنهار. آسف آسف، رجاء رجاء ارجعوا ناموا كلياتكم، أنا آسف. لا تواخذونا. لك يلي محيرني بهالبنت هاي إنه ليش ما بتنام؟ شبك؟ مو مبين معك إنها مجنونة؟ خلينا نرجع النوم. أنهار، أنهار، تعي لهون، بترجاكي اهدي شوي، ماشي؟ يلا نامي نامي. فادية هاتي اعطيني اياها. لا أنا لا بتصرف. لا، ما قدرتي تنامي امبارح كمان، اعطيني اياها. أنا بدير بالي عليها، بكره رايح على البنك. لا لا البنك مو ايه لازم اروح على الشغل، بس انا بحس عم اقول لك تروح تنام، انا بعتني بانهار، لا تاكل هم. لا فادية انا يحيى انا عن جد خايفة عليها، لسه في 4 أيام للعرس وصار لها يومين لهلا ما نامت بنوم، انا خايفة عليها تمرض. وانا خايف عليكي كمان فادية، انت طول اليوم عم تشتغلي بالبيت وبعدين ما بتقدري حتى تنامي بالليل. يحيى انت لا تخاف علي، مثل ما عم قلك انا منيحة مع انهار هون، لا تهتم، روح نام. لا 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 روحي نامي انت. يحيى بترجاك. فادية بترجاك. انهار خلص حبيبتي، خلص خلص اهدي حبيبتي. فادية خليها معي. يحيى اذا بتريد روح نام هلا، يلا روح، يلا روح خلصني، روح. اهدي انهار، خلص حبيبتي اهدي، بس اهدي اهدي.